السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير في احوال طيبة ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا غادي نقفلوا ترند ديال الشوكولاتة دبي. قلت نجربوها ونشوفوها المذاق ديالها كي كيجي، واش بصح واعر ولا ماشي واعر. المهم ما عليناش، نمشيو دابا الطريقة. هنا عندي الكنافه اللي غادي نقطعها، وغادي ناخذ واحد جوج معالق ديال الزبدة، غادي نديروهم في مقلاة وغادي نبقى هكذا نديو ونجيب في هذيك الكنافه. المهم تتحمر، المهم تبقاو واقفين عليها لا تمشي تحرق ليكم. وغادي نضيف هذيك la pâte à pistache مع واحد شوية ديال الحليب المركز المحلى، حيتاش كيعطيها كيزيدها واحد المذاق زويون. هنا عندي الشوكولا اللي ذوبتها، غادي ندير واحد الطبقة اللي خاصها تكون رقيقه ما تكونش غليظة باش كتجي مفينيه مزيان. المهم هنايا غادي ندير هذاك الشوكولا، غادي نقادو في هذاك ال moule ديال السيليكون، غادي ندير حتى الجنيبات ما تنساوهمش ضروري باش تجيكم مقاده. صافي من بعد غادي ندخلها الثلاجة حتى تبرد، وغادي نخرجها وغادي ندير فوقها هذيك الكنافه، غادي نقادها مزيان وصافي، وغادي نزيد هذيك الطبقة الاخرى ديال الشوكولا من الفوق. صافي وملي نسالي غادي نديرها في الثلاجة حتى تبرد مزيان وغادي نخرجها. انا كنحاول ما نديرش طبقه اللي تكون غليظة ديال الشوكولا باش تجيني مقاده وما يكونش هذاك الشكلاط كثير، ما يجيش زوين. ها نتوما كما غتشوفوا انا درت طبقه رقيقه. ايوا هذا هو الشكل النهائي ديالها، الصراحة بنينه زعما تستاهل تجربوها. المهم كنتمنى تجربوها، غادي تعجبكم وغتعجب الوليدات ديالكم. يلا خليت لكم الراحة ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. مع السلامة.